اعزائي، صباح الخير. راح احكي على موضوع كلش كلش مهم، please، ومن فضلكم سووا share الخاطر الله والخاطركم، لخاطري همو. هذا مريض جاني هسه مسوي، راح ويا اصدقائه المولود النبوي ويا جيرانه، طلع عند صديقه عند ليزر. هذا الليزر، وهذا الليزر حاطه بعينه، هذا الليزر الاخضر حاطه بعينه. تخيلوا شنو سوت بعينه. باعوا هذا النزيف بمركز الشبكيه، واحتمال اكو ثقب بمركز الشبكيه، فشوفوا. So this is laser retinopathy with sub-ILM hemorrhage and probably macular hole. If we look at the right eye، خلينا نشوف العين اللخة، اللي عين اللخة هم اليمنى. باع هنا الضربة هاي الأولى وهاي الضربة الثانية. فهذا المكان اللاخ، العين الأخرى اليمنى، هاي العصب البصري، هاي الأوعية الدموية والشرايين، وهاي المركز الشبكي أو center تورتش أو جرينكتر أو أهم منطقة. باع مضروب باليمنى، وإذا انباع اليسرى، باع شنو صاير. وين اليسرى؟ باعوا شرفكم بالله، هذا ابنكم عمره 10 سنوات، 12 سنة، هيجي تخرب حياته بسبب واحد اثول جايب ليزر او مشتري، زين، وتروح عينه هيجي. هسه okay، راح نحاول نساعده، بس ما راح ترجع مثل قبل. يعني باعوا باعوا بشرفكم، الله عليكم، ترى هاي يعني ما معقولة. يعني هذا مثل المسدس، مثل هذا اصلا لازم ينمنع اصلا، حتى البيع مالته واللي يبيعه هاي مشكلة كبيرة. باع خطية هذا الولد، هسه ابوه متدمر، الله يساعده ويساعد امه.